لا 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 لا، I love this game. شو عمل جاي يونغ بلاد؟ رح نرجع نشوف بالإعادة شو عمل جاي يونغ بلاد، واحدة من السلات الأجمل بالدور اللبناني لهالموسم. بالفعل واحدة من السلات الأجمل. يونغ بلاد بطير وباسل بوجي برد بسهولة من المسافة المتوسطة بغير طريقة. 13 نقطة. لاحظوا لاحظوا شو عمل جاي يونغ بلاد.